مو انا ما اريدها ضد انا اليوم فقدت نقاط مهمة، انا اليوم كنت فوق الشرطة لا بالاندية الضعيفة، انا اليوم لو غالب ميسان وغالب تهوك الجوية، اليوم هو فرق هو والشرطة فرق تقريبا تلقى 4 نقاط. بس انا مو اليوم ضد الشرطة اريد اقدم مستوى، انا قصدي على اللاعبين. يعني اليوم المفروض انا اكسب النقاط من اضعف الفرق، ليش؟ هي 3 نقاط، لانه لعبه الشرطة 3 نقاط ولعبه ميسان 3 نقاط. بالضبط. فانا على هذا الاساس، واليوم الجوية ما تحس شخصية الجوية بالمرحلة الاولى، الجوية بالمرحلة الاولى يحصر الفرق بالجزاء، لا اليوم الفرق تهاجم على الجوية وتوصل، يعني اليوم محمد شاكر شاري لهم كرتين، يعني والله تعادل جاي دقيقة 45 الشوط الاول، الشوط الاول، يعني تحس الجوية يعني مع احتراماتي لهم مهزوز، فريق مهزوز، مو الجوية صاحب الشخصية. لا مو بهالقساوه المهزوز قاسي اليوم. لا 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 لا، انا احكي لك اياها لان انا شفت المرحلة الاولى وياك، بس كلمة مهزوز اعتقد ما تليق بالقوة الجوية لا بالشرطة ولا الزوراء. لا مو كابتن شنو، خليني هسه الطلبة ايش قد ما وقع المرحلة الاولى ما نقدر نقول عليه مهزوز، لكن نقول متذبذب المستوى، متذبذب النتائج، مثلا تنطبق على الطلبة. الجوية متذبذب المستوى لكن كمتصدر وقريب على الصدارة، يعني هي هاي القيمة الفنية وهي هاي كره القدم. انت اليوم الجوية قيسه مع انت تشيلسي خسر مع ارسنال 5. لا مو انت لا تقيس لي على الفرق ذول، تصير انا اقيس لك على دورينا. اليوم الجوية اي فريق كان يجي بالمرحلة الاولى يحصره بالجزاء، الجوية من كل اللاعبين يقولون. شوف اليوم الجوية ترى بس ايمن حسين وسعد عبد الامير. ما مختلف وياك ومختلف على كلمة مهزوز. يجوز اني خان التعبير يعني مع احتراماتي للجويه، بس انا قصدي الجوية صاحب الشخصية. يعني مهزوز مو اساءه، يعني لا مو وضع اللاعبين، مو وضعهم، يقول وفقا لما موجود من العناصر المفروض الجوية يلزم اي فريق يغلبه. عدم استقرار طبيعي. شوف الجوية في بداية المباراة الاسيوية وايضا الدوري لاعبين جدد يحاولون يقدمون كل ما عندهم، مسؤولية تحت الكادر التدريبي، مسؤولية تحت عيون المنتخب الوطني، مسؤولية امام الجماهير، لاعبين جدد. فبالتالي تشوف علي جاسم بافضل حالاته، تشوف سعد عبد الامير اللي انا اعتبره افضل لاعب وسط بالدوري العراقي، هذا العمر وافضل لاعب ويستحق حتى منتخب وطني. فرانك كان مسوي دويتو احنا نسميه.